Bonjour, marhaba بكم في la chaîne TSP. Aujourd'hui, nous allons parler sur le réticulum endoplasmique و غنأتاكيو البرينسيبال رول ديالو اللي هو لو ان غليكوزيلاسيون. باش نعرفوا اشنا هي لو ان غليكوزيلاسيون نشوفوا شويه اشنا هي لا غليكوزيلاسيون بصفه عامه. لا غليكوزيلاسيون هي كنزيدوا واحد الجروبمون اوزيديك يعني اون سكر لواحد الجروبمون نو اوزيديك. باغ اكزومبل في لو ان غليكوزيلاسيون غنزيدوه يعني في الريتيكولوم اندوبلازميك كيشد واحد الجروبمون نو اوزيديك، يعني كيشد جروبمون اوزيديك سكر مثلا جليكوز وكيزيدو على لي بروتيين باش يعطينا اون غليكوبروتين. صافي مفهوم. دابا لا غليكوزيلاسيون هي كنزيدو اون جروبمون اوزيديك على اون جروبمون كي نو اوزيديك، يقدر يكون ليبيد، يقدر يكون بروتين، يقدر يكون اكس اي حاجه. هذه هي الغليكوزيلاسيون. اما بالنسبه لو ان غليكوزيلاسيون اللي كاينه في لو ريتيكولوم اندوبلازميك كنزيدو داك الجروبمون اوزيديك سور لو بروتين. اجي نشوفو كيفاش بطريقه جد بسيطه. المهم عندنا لو ريتيكولوم اندوبلازميك اللي هو هذا، رسمو لو ريتيكولوم اندوبلازميك. هذا هو لو ريتيكولوم اندوبلازميك ديالنا لو ار او ار، ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو. كتكون عندنا اون ا دي ان، يعني كتكون عندنا اون نديرو ا دي ان غتعطينا اون ا ار ان. هادي ا دي ان ياك، هادي ا دي ان، هادي ا ار ان غتعطينا اون ا ار ان. بصفة عامة هاد ا ار ان هادي غادي يوقع ليها اون تراديكسيون، غترادويا باش تعطينا اون بروتين، هادشي مفهوم. هادشي بصفة عامة. لا ار ان ميساجي غادي يجي لها لو ريتيكولوم اندوبلازميك، غيريح هنا. هادي هي لي غروس سوزونيتي وهادي هي لي بتيت سوزونيتي. من بعد غادي تعطينا اون بروتين، اون بولي بيبتيد. هذا بولي بيبتيد. هاد لا بولي بيبتيد هذا فيه واحد لابارتي هنايا، كتسمى الا كانت فيه هاد لابارتي ديال لو سينيال، فيه واحد لو سينيال هنا. كاينين عندنا دي زونزيم مومبرانير اللي كيغوكونيو هاد لو سينيال هذا، سميتهم لو سي ار بي، مثلا بروتين ريكونيسونس سينيال. هاد لو سي ار بي كيشدو لنا هاد الكومبلكس هذا كله، هذا كيشدوه وكيديوه ديريكتومون فيغ لا ريتيكولوم اندوبلازميك. في لو ريتيكولوم اندوبلازميك كاينين عندنا بحال الكراسه، بحال مثلا الكريسي هنا، بحال شي كرسي. هاد الكرسي هذا كيريح فيه هاد لو ريبوزوم هذا، كيجي كيريح هنايا. من بعد لا ار ان اللي كتصايب، هذيك البروتين اللي كيتصايب كيطيح عندنا في لو ريتيكولوم اندوبلازميك. هادشي اللي كاين. من بعد هاد البروتين هذا اللي صايبنا هنايا، لا بروتين هو اللي غادي توقع ليه لو ان غليكوزيلاسيون. كيفاش غتوقع ليه هاد لو ان غليكوزيلاسيون هي اللي غادي نفهمو دابا شويه. ندوزو ناخدو اون باج فيد باش نعرفو كيوقع داكشي. المهم انا نصايبو المومبران ديال الريتيكولوم اندوبلازميك. هذا هو باردون هادشي خصو يرجع فحال هادشي. ها لا مومبران ديال الريتيكولوم اندوبلازميك هو هذا لو ار ار، هذا هو الريتيكولوم اندوبلازميك ديالنا. بينا نديرو دابا لو ان غليكوزيلاسيون.
كاين عندنا واحد لابارتي هنايا كتسمى لو دوليكول فوسفاتي. هاد لو دوليكول فوسفات لاشلاق هذا كيجيب لنا غير الجليكوز. هذا مثلا هذا هو ترونسبورتور دو جليكوز باش نلصقوه في هذا البروتين اللي هنا. هذا هو البروتين ديالنا باش غنلصقو فيه. ما حد تفكرت يعني الا بغيتي دير لو ان جليكوزيلاسيون كدار سور لاسباراجين لو ASN. لو ASN هنا فين غتوقع لنا لو ان جليكوزيلاسيون في هاد لابارتي في لاسباراجين بصفه عامه في لاسيد اميني لي كود pour l'asparagine. المهم لو دو ليكول دو بي غادي يجيب لينا لي غليكوز وبصفه عامه لو ان اسيتيل غليكوزامين. هاد لو ان اسيتيل غليكوزامين دو ان اسيتيل غليكوزامين هما اللي غيتفيكساو هنا في الاول. ولكن قبل ما نفيكسيو هاد دو ان اسيتيل غليكوزامين ما كتكونش عندنا في ما كيكونش عندنا في لو سيتوسول دو ان اسيتيل غليكوزامين. كيكون عندنا اون غليكوز ان اسيتيل غليكوزامين 6 فوسفات. يعني 6 فوسفات لو فوسفات يفيكسي سور لو كربون 6. من بعد كيكون عندنا لو ان اسيتيل كيتحول لو ان اسيتيل غليكوزامين 1 فوسفات. هاد لو 1 فوسفات كان اكتيفيوه باغ الاي تي بي بصفه عامه ماشي الاي تي بي يعني لو يو تي بي. يو تي بي حتى هي طاقه بحال الاي تي بي باش كيعطينا اون يو دي بي ان اسيتيل غليكوزامين. ان اسيتيل غليكوزامين سمحوا لنا على الخط. لو ان اسيتيل غليكوزامين هاد لو ان اسيتيل غليكوزامين هو اللي كيتفيكسا على لو دو ليكول بي. مزيان ابري لا دو ان اسيتيل غليكوزامين كنزيدو ليه شحال 9 مانوز. 9 مانوز ومن بعد كنزيدو ليه 3 غليكوز. 3 غلوكوز. ولكن قبل ما نزيدو هادو كتوقع لنا اون انفيرسيون. يعني هاد لو بي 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 كيجي لهنا وخاصو يولي هكا يولي لداخل بي بي. الا قبل ما يعني قبل ما يولي هكا هابط لتحت كيكون عنده 2 ان اسيتيل غليكوزامين و 5 مانوز. 5 مانوز عاد ابري في لانتيريور يعني في لا لوميير ديال الريتيكولوم اندوبلازميك كيتزادو 3 كيتزادو 4 مانوز بلس 3 غليكوز. 4 مانوز بلس 3 غليكوز باش يكون عندنا في لا توتاليتي هنا يكون عندنا اون 9. يكون عندنا 9 مانوز و 3 غليكوز. ابري كيجي واحد الانزيم لي تري انتريسون خصكم تكونوا عارفينو اللي كيحول لك هاد الجروبمون اوزيديك ماشي من هنايا باردون كيحول لك هاد الجروبمون اوزيديك. رجع باردون باش تمشي هاد الصفحه هادي كيحول لك هاد الجروبمون اوزيديك هذا ديريكتومون في هاد لابارتي ديال الاسباراجين. هاد الجروبمون كيسمى اوليغو. هاد الانزيم ساكاريد ترانسفيراس خصكم تعقلوا على هاد الانزيم هذا اللي تري امبورطون تو كيسولوا عليه بزاف. اوليغو ساكاريد ترانسفيراس صافي. هذه هي لو ان غليكوزيلاسيون. من بعد هاد لا بروتين هذا كيمشي كتوقع عليه اون كونترول دو كاليتي. كتوقع عليه لا كونترول دو كاليتي كيجيو دي بروتين شابوهم
كيشوفوا هاد البروتين هذا واش il est mal replié ou non. Après كيديريجا vers l'appareil Golgi de Golgi باش يكمل leur maturation ديالو. وهنايا في لاباري دو Golgi كيتموديفياو ليه هاد لي سكر. يعني بصفه عامه كنحيدو هاد لي سكر كاملين، كنخليو غير لو ان غليكوزامين، كنحيدو هاد لي سكر كاملين وكنزيدو لو غالاكتوز وكنزيدو غالاكتوز، كنزيدو عاوتاني لو ان اسيتيل غليكوزامين هي الاولى، كنزيدو غالاكتوز، كنزيدو لاسيد اسبارتيك وكنزيدو لو فريكتوز. هذه هي لا موديفيكاسيون اللي كتوقع ليه في لاباراي دو Golgi. المهم احنا اتاكينا لو ريتيكولوم اندوبلازميك، لا غليكوزيلاسيون، وهضرنا شويه على لاباراي دو Golgi. بصفه عامه هادشي اللي كاين في لاباراي دو Golgi، ما كايناش شي حاجه اللي كتر من هكا. ونتمنى الا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك بلس سبسكرايب وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء تاعكم باش حتى هما يفهموا. ولا ما فهمتوش شي درس ولا بغيتوني نعاود نشرح شي درس في التعليقات قول لنا عاود هادي ولا شرح هادي ولا. وشكرا، نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو.